او في هذا الفيديو غنشوفوا الطريقة كيفاش نقادو واحد الفيديو اعلاني. donc من بعد ما قدينا واحد store ولا واحد صفحة هبوط، غيخصنا واحد الفيديو اللي غنطلقوا به ال ads ديالنا. donc الحاجة اللي خصكم تعرفوا انه قبل ما نبداو في ال editing ولا في la création ديال la vidéo، كيكونوا مراحل اللي كنمروا فيها عاد كنبداو نديرو ال editing او لا كنميكسيو الفيديو ديالنا. المرحلة الاولى اللي هي كيخصنا نحددو واحد الفكره، donc تكون عندنا واحد ال idea اللي غنبنيو عليها داك سكريبت اولا ديك la vidéo. alors ال produit ديالنا في الاول كنكونوا عارفين عليه quelques informations، ولكن في هذه المرحلة الاولى كيخصنا نديبيو شوية ونقلبوا على داك ال produit، شنو هما les angles marketing اللي possible اننا نخدموا عليهم. وباش نلقاو هاد les angles marketing كيخصنا نعاودو نديرو واحد l'étude de marché. alors l'étude de marché اللي كنديرو في الاول فاش كنديرو product research كنديروها باش نعرفو ال market شنو هما les produits اللي فيه، mais دابا نعاودو نديرو واحد l'étude de marché على واحد ال produit اللي spécifique. يعني حنا كنسيليكسيونيو واحد ال produit وكنقلبو عليه وكنقلبو نشوفو les concurrents اللي خدامين على la même produit او لا على les produits اللي similaires اللي كيشبهوا ليه. وهنايا حنا كناخدو des idées على les angles marketing اللي possible اننا نديرو بها ولا نديرو بهم ال marketing لذاك ال produit هذا. donc حنا اول مرحلة قلنا هي تحديد الفكرة ترويجيه للمنتج، ومن بعد كتجي كتابه المحتوى اولا السيناريو اللي كنسميو السكريبت. وهاد المرحلة هادي je pense ما غاديش تاخد لينا الوقت بزاف الا كنا درنا يعني حددنا déjà الافكار اللي غادي نخدموا عليهم. المشكل اللي كيوقع عند بزاف انه كيجي مباشرة كيقول لك انا غن éditer، يعني كيمشي كيحل ال tool ولا ال logiciel اللي غادي monter به وكيقلب اشنو يدير. ديك الساعة كيتبلوكا حيت ما مرش من هاد المراحل وما وجدش هاد les éléments اللي خصو يوجدو. mais الا مشيتي على هاد المراحل هادو كون على يقين انه ما غاديش تبلوكا وما غاديش يوقع لك واحد ال blocage في ال créatif، يعني تلقى كلشي عندك، كلشي واجد، تلقى واحد السلاسة في الخدمة ديالك الا احترمتي هاد المراحل هادو. donc après ما نوجدو script، donc script كنخدمو بال models ال AI اللي كيعاونونا باش نكريو هاد السكريبت هذا، mais basé على واحد ال idea اللي انت كتعطيها ليه اللي كنا جبناها في هاد l'étape هادي. après كندوزو l'étape troisième étape اللي فيها كنديرو تسجيل اولا كنجينيريو هذاك السكريبت اللي كتبنا، سواء كنصوروه، سواء الا كان غير voice off كنسجلوه اولا كنجينيريوه. donc دابا ولاو عندنا les tools AI اللي كنخدموا بهم، donc ما بقيناش كنمروا، يعني ما بقيناش كنديروا ديك الطريقة التقليدية اللي هي نصوروا اولا نسجلوا اولا نقلبوا على شي واحد اللي يسجل لينا داك ال script. donc دابا ولا ال AI طور بزاف، يعني نقدروا نستعينوا به باش نختصروا علينا الوقت. donc هنايا في هذه المرحلة هذه نخدموا بال AI باش نجينيريو السكريبت ديالنا. après كنمشيو كنقلبوا على شي لقطات ديال ال produit فاش كيبان ال produit. donc هنا possible انك تجينيريهم بال AI، mais حنايا كنسبقو هو الاول نشوفو شنو كاين في السوق، نشوفو شنو هما les vidéos اللي متاحين عندنا اللي plus réalistiques، يعني كيكونوا حقيقيين، وعاد كندوزو الى خاصنا شي حاجة كنبداو نجينيريوهم بال AI. donc ال AI في هذه الحالة غير كنكملو به، mais possible انك دير فيديو تيستي تبازي كله على AI، شي فيديو UGC مثلا تكري كله بال AI وتخدم عليه. mais حنا في le cas ديالنا نحاولوا نخدموا واحد الفيديو اللي كما كنقولوا ال main vidéo، يعني الفيديو اللي principal اللي غنبازيو عليه. après كنحاولوا نقادو des variantes اللي كيكونوا خارجين من الفيديو principal، يعني كنبداو نقادو، كنبدلو شوية في ال hook، كنبدلو شوية في الوسط يعني ديال الفيديو اولا في ال content ديال الفيديو. après كنشوفو حتى ال call to action كنحاولوا نديرو حتى هما نبدلو فيهم شي شويه. donc هكا كنخرجوا في فيديو واحد كنقدروا نخرجوا جوج ثلاثة ديال الفيديو. وفي الاخر من بعد ما كنوجدوا هادشي كامل. كنجيو لل programme ديال ال editing ديالنا وكنديرو التجميع ولا الميكساج ديال هادوك les vidéos اللي جمعنا. donc هادشي اللي كاين. دابا نمشيو لل pratique، نشوفو كيفاش غنديرو باش ندوزو من هاد المراحل كاملين. donc اول حاجة قلنا هي نمشيو نقلبو على des idées على هاد ال produit هذا، كيفاش نقدروا نديرو ليه ال marketing. او اول حاجة تقدروا مثلا تجيو ل Ad Library تقلبوا فيه بال keyword، او لا تمشيو ل PiPiAds اللي déjà درنا فيه ال product research في الاول. اللي كتجيو لهنايا كتكليكيو على annonce وكتجيبو l'image ديال ال product وكتحطوها هنايا. donc تقدروا تقلبوا على l'image ديال ال product، تجيبوها، ديروا copy link وتحطوه هنايا وتقلبوا عليه. اولا الا ما عندكمش subscription ديال PiPiAds، تقدروا تجيو ل Ad Library، تاخذوا غير les mots clés ديال ال product. حتى هنا عندنا جيل مغر الصراصير اللي قتلها بكامل، donc نجيبو جيل الصراصير، نجيو لهنايا ونديرو ليه paste. donc هنا نديرو all، tous ولا toutes، ونديرو toutes les publicités. هنايا نحيدو هاد المغر، ما مفهوماش، نخليو غير جيل الصراصير ونديرو entrée. donc ديما نحاولو ال keywords ما يفوتش جوج كلمات، حيت الا طوال ما غاديش يعطيك results بزاف. هنا كنديرو tout باش يعطينا كاع ال countries. حنا ما كيهمناش اش من country بالضبط، ولكن كيهمنا نلقاو des idées اللي نقدروا نخدموا بهم في ال publicité ديالنا. donc هنايا نقدروا نتفرجوا في فيديو ونشوفوا شنو هما les idées اللي كيبروموتيو بهم les concurrents ديالنا. Donc في هذا الفيديو هضر على القضية ديال العدوى، يعني واخا ماشي نفس ال produit، ولكن هاد les types ديال les produits فيهم هاد l'option ديال العدوى، يعني الا كلا واحد كيدوز ديك العدوى لواحد اخر. donc نقدروا ناخذوا هذيك angle marketing نهضروا عليها في la vidéo ديالنا. Cockroaches and pests taking over your home. Stop the stress. Imagine a pest-free home, easily and completely achieved. No more stress, no more worries. Simply apply our high-performance pest. انا ركزت على stress، انه كيخلي المراة ديما مستريسيه خايفه. donc نقدروا ناخذوا هاد l'angle marketing ديال الخوف حتى هي نركزوا عليها. تحتوي على مادة الدوكس كارد بنسبة 0.6%، مادة فعالة تشتغل من أول استخدام. افضل سعر افضل. دلوقتي احنا جينا بقى المطبخ، انا عايزه اعرف دلوقتي. donc بحال هاد les sociétés ما كنبغيش نركز عليهم، حيت هما كيخدموا بديك الطريقة التقليديه. كنبغي نقلب على شي marketing اللي يكون agressif شوية. تعاني من الصراصير الصغيرة في البيت، شنو العلاج مالها؟ احنا donc هنا الا لاحظتوا هذا هو كبديك الصراصير الصغيره. donc هنايا كنفهموا انه عندنا deux types ديال هاد الصراصير هادو، كاينين الصغار وكاينين الكبار. donc نقدروا نكريو واحد sticky note، كتجيو كتكتبوا هنايا note ولا sticky note. donc هنايا نكتبوا مثلا قلنا صراصير صغيرة أو الكبيرة، وكنا قلنا القضية ديال العدوى، نقل العدوى. نقل العدوى، وهضرنا على ال stress ولا الخوف. Donc هاد القضية ديال الخوف، I think نقدروا نبينوا بزاف ديال هادوك الصراصير في الاول بال يعني بهذا الشكل هذا. نقدروا نديرو شي لقطة بحال هكا يكونوا كيبانوا فيها هاد الصراصير هكايا كتار في الاول. كثير ناس بيعانوا من الصراصير المزعجة والحشرات غير المرغوب بها، وهذه الصراصير تسبب أمراض خطيرة لأن القضية ديال الامراض. donc هنايا في هاد la vidéo ركزوا بزاف على هاد القضية ديال الخوف. الا لاحظتوا هادوك les effets ديال الصوت اللي كاينين في الاول ديال الرعب، aussi كاين كيبان داكشي مقزز، يعني كيبان بزاف ديال دوك الصراصير. حنا نقدروا هنايا نكتبوا الخوف ولا تحفيز ولا تركيز. صراصير كثيرة. ومنظر مرعب. سواء نركزوا على هاد القضية ديال الرعب ولا ديال الخوف. فهنا قلنا خدينا دابا تقريبا 3 د les angles marketing، نقدروا نقولوا 4. الصراصير الصغيرة، alors الكبيرة ندخلوهم في هادو، يعني نقل العدوى، صراصير كثيرة. Alors هاد les 3 angles marketing نقدروا نخدموا عليهم كاملين في نفس الفيديو، اولا نقدروا نديروا جوج فيديوهات، واحد كيركز غير على هاد الصغار هادو وواحد كيركز على الكبار، ونانتيغريو فيهم هاد القضية ديال الخوف ونقل العدوى، يعني produit، يعني كالحاجه اللي فيه زعما exception على les autres produits ولا les autres، يعني على les produits الاخرين، هي هاد القضية ديال نقل العدوى. يعني ما كتحتاجش انه كاع دوك les insectes كاملين ياكلوا في داك ال produit، mais غير واحد الا خداه ولا الا كلاه كينقل العدوى الاخرين وكيموتوا كاملين. Donc هادي غندخلوها في كاع les vidéos، سوا ديال الخوف سوا ديال نقل العدوى، ونقدروا نديروا واحد la vidéo ديال نبينوا فيها هاد الصراصير الصغيرة وحده نبينوا فيها هاد الصراصير الكبيرة. Donc pour l'instant هادو هما الافكار اللي خرجنا بهم. C'est bon، مزيان. Donc هنايا الا بغيتو فيديوهات اخرين تقدروا تبقاو تبدلوا في ال keywords. هنايا نديرو مثلا هنايا عوض جيل الصراصير نديرو سم الصراصير. ما كانوش عندكم des idées مثلا على ال keywords تقدر تاخذوهم غير من هنايا، مثلا التخلص من الصراصير، هذه keywords ناخذوه. زيت انا راه كان عندي كينغل الصغير والكبير، كان خصوصا الصغير، الصغير بزاف مع كيبيض، وانا راه وسط العواد فين ما مشيت ندور ونقتل. حتى خديت هاد الرشاشه هادي ديال اطلاهم، الرحمة ديال سيدي ربي، راه اش كيتسرق الزيت كيطيح بحال الزبيب مدردر، جمع داكشي كامل بالباله من تم اليوم الى هذا سرق الزيت بقى. Quick Catch meilleur مضاد صراصير في ال marché. سرق الزيت كان مكرهني حياتي. العام اللي فات بحال هاد الوقيته كانت الكوزينة عندي تتنغل، من داك العام حس سرق الزيت ما بقى كيدور عندي، غبر غبرة وحده. غادي تندم الا بان لك سراق الزيت الصغير في هذا البرد وما جريتيش عليه. احسن وقيته باش تجري. Donc هنايا من بعد ما كتسالي من الافكار اولا ملي كتجمع واحد العدد ديال les idées، كدوز للمرحلة الاخرى اللي قلنا ديال script. Donc في سكريبت كتحاول انك تشرح ChatGPT مثلا ولا Gemini، تشرح ليه الفكرة ديالك وشنو بغيتي، وهو كيعطيك السكريبت واجد. وهنا كتحاول انه تطلب منه انه يعطيك plusieurs variantes، يعني يعطيك مثلا 2 3 4 des scripts، وانت كتحاول. تاخذ منهم اللي مزيان، وإلا كانت شي حاجة بغيتي تبدلها راك كطلبها منه وكتبدلها. Donc هنايا حنايا غنحاولوا نطلبوا منه، نعطيوه مثلا، نجيو ندخلو ChatGPT، نقدروا نكتبوا ليه بالدارجه، نقولوا ليه مثلا بغيت سكريبت للمنتج سم صراصير اللي في الصورة. نقدروا نعطيو الصورة باش بلا ما نشرحوا ليه بزاف مزيان، هو راه غادي يعرفوا غير من الصورة. بغيت نركز على الدولة، في دولة سكريبت المنتج صراصير باش ندير إعلان، فيديو إعلاني. ما يفوت في حدود ولا ما يفوتش حدود 30 ثانية. في دولة السعودية. ركز ليا هنا صراصير الصغار والكبار. Donc ندير هاد الفيديو الاول ندير فيه كلشي، يعني نهضر على الكبار والصغار ونحاول نهوكي بهاد القضية ديال الخوف اللي قلنا، و نهضر على هاد القضية ديال نقل العدو. وبغيتك تهوكي بالخوف بالرعب. أنه كينقل العدو. غنشوفو شنو غيعطينا. Donc هنا كيحاول يقسم ليك les scènes، donc كيقول لك مثلا من هاد 0 حتى 5 secondes نخليوها ديال ال hook، لقطة في مطبخ حمام بالليل، الكاميرا تفتح هنا عشرات الصراصير الصغيرة والكبيرة تتحرك بسرعة تحت الزوايا، صوت توتر، صدمة. كنحاولوا نلقاو شي صوت هكايا ديال شي مرأة مثلا كتبكي ولا كتغوت ولا مخلوعة، ونديروه في الأول. OK، معقول نكون الصراصير، معقول نكون هاد الصراصير في بيتك، الصغير والكبير وكل يوم يزيدوا أكثر. هذا hook زوين. لقطة مقربة الصراصير الصغيرة طالعة من الشقوقة، وحدة كبيرة تمشي فوق الرخامة. OK، هادي كنا شفناها في واحد اللقطة، وحدة كبيرة كتبان في واحد القنت في الحيط، واخا كتبان fake mais المهم كتخلع، يعني كتخلي الواحد يتوقع شي حاجة ما عمرو شافها. تحط نقاط الجن بزاوية المطبخ تحت المغسلة صرصار. Donc هنايا هذا هو السكريبت. المشكل مو بس اللي تشوفو، المشكل بالعيش الكامل اللي مختبي. يعني هنايا كتجبد ليه واحد الفكرة اللي هي انه راه دوك السراق الزيت ولا دوك الصراصير اللي كتشوف راه ماشي غير هادوك اللي كاينين، يعني هادوك اللي كتشوف راه كاينين حتى شي وحدين مخبيين. او هادي حتى هي مزيانه، غير وكان هادي. تعطل شويه. انا بغيت السكريبت يكون قصير، يعني ما نكثرش بزاف في التعاويد، يعني ما نبقاش نعاود بزاف اولا حيت ما عنديش انا الوقت باش نبقى نشرح بزاف، خصني نبيع. donc هنايا نحاول من ال hook نقز direct لل produit اولا الحل. donc احسن structure كتبان لي انا في الفيديو انه في ال hook تحاول دير المشكل في ال hook براسو، يعني ما يكونش ال hook غير باش تهوكي فقط، يعني كت attirer l'attention بشي حاجة اللي agressive، في نفس الوقت في ال hook كتير المشكل، كتبين المشكل. donc حنا في ال hook راه بينا داك الكم ديال الصراصير وهذا، donc هادشي انا بالنسبة ليا كافي، يعني بلا ما نبقى نجبد مثلا هاد الصراصير مختبئه وكذا وهذا، ندخل direct في ال product ديالي ونبين الحل اللي كيعطيهم. donc هي هادي هنا فين بدا كيهضر على ال produit. Donc كتبين شي لقطة في ال produit، كتحط هذاك ال seringue، كتبقى تحط هذوك النقاطي هادي في اللقطات، و directement كتقول ليه مع جيل مكافحة الصراصير الصرصور ياكل الطعام ويرجع للعش. OK، الصرصور يرجع وينقل العدوى لباقي الصراصير، يعني ابادة جماعية للكبار والصغار. مزيانه حتى هاد le mot ديال الاباده، I think ولا ترند، غير هو يقدر ما يتفهم غلط في l'algorithme ولا شي حاجه، donc نقدروا نبدلوه بشي كلمة اخرى. استنسان نتيجة قوية لأن الصراصير. OK، so هنا نقولوا ليه يعطينا سكريبت بلا دوك les scènes، بلا المشاهد. بدون مشاهد وبدون عوارض. وقلنا نحيدو هاد اللقطة هادي، غناخدو هاد السكريبت هذا نجيو عندنا نحطوه في ال doc. OK، so إبادة جماعية، بغيت مرادف. تخلص نهائي يقضي عليهم بالكامل، فهم يخلصك. think هادو ما عندهمش نفس l'effet ديال الابادة. انا غنخليو ابادة، ما عرفتش donc نقدروا نريسكيو بها ماشي مشكل. Ça marche. Donc نقدروا ناخذوا هاد السكريبت هذا، donc تقدروا تخدموا ب ElevenLabs ولا تخدموا ب Google Studio. Google Studio غير المشكل ديال Google Studio انه فيه دوك الاصوات limités، يعني يقدر يخدم بهم واحد اخر. انا je préfère ديما ندير واحد ال cloning واحد ال voice ونخدم به باش تكون عندي داك ال voice يكون unique، ما يكونوش خدام به بزاف ديال الناس. Donc تقدروا تخلصوا واحد $5 في ElevenLabs، I think كيستاهل. Déjà فيه بزاف les tools AI، فيه تا تقدر تجينيري فيديو، تقدر يعني فيه بزاف د الحوايج اللي تقدروا ديروهم. Donc هنايا الا جيتو تشوفوا ال models اللي عندكم هنايا كاين بزاف. وكيدير l'intégration حتى مع des tools اخرين. يعني بحال هنايا الا شفتو هاد ال Veed راه plateforme بوحدها، وكاينه Creatify حتى هي كتجينيري لك les vidéos publicité، حتى هي تقدروا تجربوها. Plateforme حتى هي اللي كتخدم بال AI، donc تقدر تعطيها واحد référence ديال واحد ال vidéo publicité وهي كتكلوني ليك بلا ما تشرح ليها ولا شي حاجه. فقط كتقول ليها شنو هي اللغة اللي باغي دير بها la vidéo ديالك، وكتعطيها ال link ديال ال product، سواء في store ديالك ولا في AliExpress ولا في 18 88، وهي كتجينيري ليك la vidéo. كاين بزاف ديال les solutions اللي تقدروا ولا les tools اللي تقدروا تستغلوهم في هاد ElevenLabs. Alors حنا الهدف ديالنا في هذا الفيديو هو نحولوا واحد ال texte للصوت. داكشي اللي غنديرو، نجيو لل text to speech وغادي نحطو السكريبت ديالنا هنايا، وهنايا غادي نحاولو نختارو واحد ال voice. انا je préfère ديما ديرو ال cloner، تكلوني واحد ال voice، mais في هاد ال tutorial ما غاديش ناخدو الوقت باش نديرو cloning. غنوريكم نحاولو نقلبو على شي voice اللي déjà واجد ونخدمو به. Donc هنايا في هاد الفلتر نديرو Arabic، نديرو هنايا catégorie نخليو بلاش، accent نحاولو نختارو شي accent ديال السعوديه. صافي، هنا تقدروا تختاروا الجندر، واش ال male ولا female. حنا نخليوها هكا بلاش. أنا صوتي يحكي بإحساس. في كل قصة نرويها هناك تفاصيل صغيرة. نجاحك في الحياة. أنا سعودي أب عن جد. أهلا بكم، معكم عبد الله. أفهم ملاحظتك. الأشياء العظيمة. ونحاولوا نجربوا هذا هادي. أهلا بكم. ولا. أنا سعودي أب عن جد. Donc نختاروا هاد عبد الله، كيبان شويه، كيبان صوت حقيقي، ونتيستيوه. نجيو هنا نديرو generate. Alors هنا تقدروا تكليكيو على هاد ال enhance، كيزيد ليك هنايا واحد شوية ديال الحركة ولا دوك les émotions في السكريبت ديالك. كدير هنا، كتكليكي على keep وكدير generate speech. معقول كل هالصراصير ببيتك؟ الصغير والكبير، وكل يوم يزيدوا أكثر؟ مع جل مكافحة الصراصير، الصرصور ياكل من الطعم ويرجع بنفسه للعش، وهناك تبدأ القوة الحقيقية. ينقل العدوى لباقي الصراصير واحدة وراء واحدة، للكبار والصغار، يعني إبادة جماعية من المصدر. Donc هاد ال voice بان ليا مزيان وكيبان حقيقي. نحاولوا نشوفوا واش كاين plus d'options هنايا، واش نقدروا نزيدو ليه في la vitesse. لا، alors هنا ما عندناش créative. OK، so نعاودو نجيريو واحد اخر. معقول كل هالصراصير ببيتك؟ الصغير والكبير، وكل يوم يزيدوا أكثر؟ مع جل مكافحة Alors هاد الصغير والكبير بان ليا كيطول فيها. نحاولو نحيدو هاد 3 points، نخليوها directe بحال هكا ونعاودو نجينيريو. معقول كل هالصراصير ببيتك؟ الصغير والكبير، وكل يوم يزيدوا أكثر؟ مع جل مكافحة الصراصير، الصرصور ياكل من الطعم ويرجع بنفسه للعش، وهناك تبدأ القوة الحقيقية. ينقل العدوى لباقي الصراصير واحدة ورا واحدة، للكبار والصغار، يعني إبادة جماعية من المصدر، مو مجرد قتل مؤقت. استخدام سهل ونتيجة قوية تخليك ترتاح من الصراصير نهائيا. Donc c'est bon، نتيليشارجيو هاد la version هادي، نشوفو هادي حتى هي. معقول كل هالصراصير ببيتك؟ الصغير والكبير، وكل يوم يزيدوا أكثر؟ مع جل مكافحة الصراصير، الصرصور. معقول كل هالصراصير ببيتك؟ الصغير. ياكل صراصير ببيتك، الصغير والكبير، وكل يوم يزيدوا اكثر. هذا بان ليا شوية مسرع، هذا احسن يكون يجينا صغير، يجينا قصير في la durée ديالو. Donc نحاولوا ناخذ هذا après. Donc دابا سالينا من سكريبت وسالينا من يعني من ال production ديال سكريبت، يعني حولناه من text ل voice. دابا يخصونا les vidéos ولا content. Donc خصنا نديرو واحد ال search باش نقلبو على les vidéos اللي نقدرو نخدمو بيهم واللي يجيونا مع هاد السكريبت هذا. Donc قلنا خصنا واحد اللقطة اللي يكونوا باينين فيها دوك الصراصير هكايا في الدار. نقدروا نقلبوا في يوتيوب، يعني كتجي هنايا كتب غير صراصير شي كتدير فيديو هنايا، نقدروا نديرو جيل صراصير. المبتكرة سهل في الاستعمال، كيكفي وضوء الأماكن باش يقضي بشكل نهائي ودائم على الحشرات الزاحفة. زنتك منتوج مرخص له يقضي بشكل إليها باش يقضي بشكل نهائي مشار إليها باش يقضي بشكل نهائي ودائم. Donc هاد القضية مزيانه ديال هاد الطريقة باش نشرحو كيفاش كينقل العدوى، يعني كيجي كياكل هنايا، كيدي داك السم كيفرقو على الاخرين، هنا كيبانو كلاو هكا كلهم ماتو. Donc هاد اللقطة مزيانه نقدرو نديروها في داك الوسط، mais حنايا pour l'instant خصنا شي حاجة اللي نوكيو بها. واحد الحاجة اخرى تقدروا تشوفوا بحال هاد السميات هادو، هاد les brands اللي عندهم نفس ال produit، كناخدو السمية ديالهم وكنقلبوا عليهم، كنشوفوا les créatives اللي عندهم. Donc هاد السمية ديال زينتيك نقدروا ناخدوها نحطوها هنايا في ال search ونقلبوا عليها، نقدروا نلقاو more creative على هاد زينتيك هادي وناخدوهم. كاين كما كتشوفوا كاين بزاف ديال les créatives هنايا تقدروا تخدموا بهم. Donc حنا ما غاديش نشوفوا هادشي كامل باش ما يجيش الفيديو طويل. انا نحاول ناخذ شي لقطات اللي غادي نحتاج وغنتيليشارجيهم. حاجة اخرى تقدروا تقلبوا في PiPiAds، تشوفوا هنا كما قلنا تاخذوا التصويره ديال ال produit تحطوها هنايا وتشوفوا les vidéos ديال ال produit هنا. حاجة اخرى تقدروا ديروها هي تمشيو لل produit ديالكم، ديروا تانستاليو هاد Ali Price، واحد l'extension اللي كتعاوننا باش نقلبوا على ال produit ديالنا في les stores، في les stores ديال بحال 1680، بحال علي بابا، علي اكسبريس. وهنا l'objectif ديالنا هو ناخدو هذيك السمية ديال ال produit ولا ال titre ديال ال produit بهذيك ال Chinese language و نقلبوا عليه في ال plateforme ولا في تيك توك ديال China. Alors السمية ديال تيك توك ديال China سميتو دوين، تقدروا تلقاو فيه بزاف ديال les créatives اللي كيكونوا fraîches. Alors نمشيو ندخلو لهاد الدوين هذا ونجيو لهنايا في ال search ونحطو هاد السمية. Donc هنا تقدروا تخدموا ب PiPiAds، غيعاونكم بزاف باش تلقاو more créatives اللي تقدروا تخدموا بهم. هنايا ابلودينا التصويره ديال ال produit، وهنا تقدروا تلقاو هنايا لقطات بزاف، surtout هاد اللقطة ديال ال hook بحال هكا. وهنا حاولوا ما تليميتيوش الفلتر، خليوه broad باش هكا تلقاو بزاف les créatives. حنا بغينا ال max possible ديال les créatives اللي نقدروا نخدموا بهم، surtout les créatives اللي ما تحرقوش في هذاك ال marché. Donc حنا الا كنا ناخذوا créative مثلا في واحد ال market، يعني في ال UK ولا في ال US، احسن ما ناخذوه في نفس ال country. كان عندكم بزاف les créatives تقدروا تخدموا بهم واخا ماشي نفس ال produit. ولكن نقدروا ناخذوا غير هاد اللقطة الاولى. كنا راه عندكم بزاف د الحوايج اللي تقدروا تخدموا بهم باش طروكيو. Donc ديروا بزاف اللي تاخذوا نفس السكريبت ولا نفس الفيديو وتبقاو تبدلوا غير في هاد اللقطة هادي ديال. Donc هنا عندنا بزاف د اللقطات، غناخدو نحاولو نتيليشارجيوهم. C'est bon. Alors donc من بعد ما عرفنا كيفاش نلقاو des vidéos، donc تقدروا تقلبوا حتى في يوتيوب aussi، تشوفوا كما قلت لكم les brands اللي عندهم des produits similaires لل produit اللي كتبيعوا، وتمشيو تقلبوا عليهم. يعني تمشيو ليوتيوب طابيو السمية ديالهم، تمشيو les réseaux sociaux aussi تقلبوا على السمية ديالهم. Donc كتلقاو بزاف des créatives. Donc هنايا من بعد ما غتكون تيليشارجيتي دوك اللقطات اللي غتخدم عليهم، غدوز l'étape الاخرى اللي قلنا ديال نجينيريو واحد اللقطات بال AI. Donc في le cas ديالنا ما غاديش نحتاجوهم، ولكن انا غنحاول نشرحهم غير باش كلشي يستافد. Donc الا طحتي في le cas انه ما عندكش لقطات باش غتخدم، تقدر تخدم بال AI او لا ديرو حتى هو من بين les choix اللي عندك. يعني تخدم بهاد les vidéos هادو وفي نفس الوقت تخدم ب les vidéos اللي كيتجينيراو by AI. راه غنوقفو هنا باش ما يجيش الفيديو طويل، وفي next video ان شاء الله غنشوفو كيفاش نجينيريو more videos بال AI. Donc دابا عندنا واحد le stock déjà، نكونو نتيليشارجيو هاد les vidéos هادو ونحطوهم عندنا باش نقدروا نخدموا بهم في ال editing اولا في المونتاج ديال الفيديو ديالنا. Mais حنايا غنزيدو نجينيريو more videos باش نعاونو بهم اولا باش نكريو بهم واحد الفيديو اخرى اللي غادي نحطوها في ال ad set ديالنا.